السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا رايحين نبداو نشرحو لي بوكل. وشنو هما لي بوكل؟ واش معناتها لي بوكل؟ واش يديروا هذوما لي بوكل؟ هذوما لي بوكل في الالغوريتميك هما كل حاجه تتعاود نشوفوها تعاودت شحال من خطره، نستعملوا لي بوكل باش نمينيميزيو الخدمه نتاعنا. مثلا عندنا l'exemple هذايا écrire un algorithme permettant d'afficher 300 fois le message مرحبا. الانسان اللي ما يعرفش وشنو هما لي بوكل كيفاش رايح يجاوبنا؟ راح يجاوبنا بهذه الطريقه، لا سوليسيون كلاسيك ديبي écrire مرحبا écrire مرحبا 300 خطره يكتبها لنا ويدير لنا فا. alors que عندنا كيفاش نحلوا هذا المشكل بطريقة لي بوكل، بطريقة سهلة وسريعة. اولا وشنو هما لي بوكل؟ واش يديروا لي بوكل؟ servent à répéter l'exécution d'un groupe d'instructions un certain nombre de fois. دونك كما كان عندنا هذاك المشكل اللي قبل تاع مرحبا، معناتها هنايا حنديروا بوكل اللي حدور 300 خطره، غير تكمل 300 خطره نكملوا الخدمه نتاعنا. عندنا لا بوكل الاولى اللي رانا حنشوفوها هي لا بوكل طونكو فير كيفاش تجي؟ فيها كونديسيون، لورغانيغرام تاعها كيفاش جاي؟ عندنا لا كونديسيون اللي جايه هذه على شكل معين، هذايا اللي راهو هنا على شكل معين. وما عندنا ثاني إلا كانت الكونديسيون فوس ستادير نخرجوا منها. الكونديسيون إلا كانت محقة رانا راح نديروا لاكسيون تاعنا ونخدموا لا بوكل تاعنا، تبقى لا بوكل تاعنا تمشي تدور حتى لا كونديسيون هذه تولي فوس باش يخرج ويدير فان طونكو. لا سينتاكس تاعنا تاع طونكو كيفاش حتجي؟ انيسياليزاسيون كيما كامل لي زالغوريتم. عندنا طونكو كونديسيون فير مادام لا كونديسيون تاعنا راهي محقه. هذا هو شنو كي نحبوا نترجموها باللغه تاعنا، مادام راهي لا كونديسيون محقه واش نديرو؟ فير بلوك دو تريتمون اللي هما لي زاكسيون فان طونكو. غير نكملوا لا كونديسيون تولي ماشي محقه يخرج من لا بوكل. ليكزارسيس بريسيدون اللي شفناه كيفاش رانا حنحلوه بهذه لا بوكل. اولا دائما نسميو الالغوريتم تاعنا الغوريتم مرحبا مثلا، ومن بعد نديفينيو لي فاريابل تاعنا. الفاريابل اي اونتي ديبي نديرو لينيسياليزاسيون نتاع لو اي تاعنا اللي هو لو كونتور اللي حنحسبو به عدد المرات. لو اي تاعنا راهو صفر هنايا، ومن بعد تبدا لا بوكل نتاعنا طونكو اي انفيريور ا 300 فير معناتها مادام لو اي تاعنا راهو قل من 300 واش دير؟ écrire bonjour tout le monde ولا écrire مرحبا. من بعديكا واش نديرو؟ اي reçoit اي بلس 1 معناتها ا شاك فوا نديرو لاجو تاع 1 pour لو اي الاول. بيدمان لو اي تاعنا مازالو ملحقش ل 300. اكزامبل طونكو اي انفيريور ا 300 écrire bonjour tout le monde وبعد اي reçoit اي بلس 1 واش معناتها تولي اي ايغال 1 يجي لنا هنايا اي راهي 1 انفيريور ا 300 اي مازالت انفيريور ا 300. واش نديرو؟ نعاودو نديرو لا بوكل 2 3 4 جوسكا 300. غير تولي هنا 300 لو اي تاعنا هذا يولي 300 ماهيش انفيريور ا 300 دونك يخرج كامل من اللعب. عندنا هذا ليكزامبل هو dans cet algorithme combien de fois la boucle est-elle exécutée. في هذا الاكزامبل وشنو هو؟ عندنا الغوريثم بوكل 1، عندنا الفاريابل اي y entier début i reçoit 2 y reçoit 0 tant que le i inférieur à 7 faire i reçoit i plus 1 y reçoit i plus i.
مادام لو اي تاعنا inférieur à 7 واش نديرو لو اي reçoit i plus 1 لو y plus i ومن بعد نديرو لافيشاج نتاع y فهمتوا كو حنا باش نديرو لو ديرولمون نتاع هاد الالغوريثم كيفاش راح يكون. l'instruction الاولى اللي هي لو اي نتاعنا كان 2 ولو y 0 معناتها من بعد نجو لهاد l'instruction هنا tant que i inférieur à 7 le i اللي راهو 2 inférieur à 7 oui باش نديرو i reçoit 3 y reçoit i القديم i تاعنا بلس لو y القديم معناتها راح تولي لو y تاعنا égal à 3. نعاودو نجو لهنايا لو i راهي 3 inférieur à 7 oui واش راح نديرو لو i plus 1 تولي 4 ولو y 4 plus 3 اللي est égal à 7 كيف 4 inférieur à 7 oui واش راح نديرو لو i تانكريمونطا ب 1 ونزيدولو لو y القديم يولي 12 5 inférieur à 7 oui donc i يولي 6 و y يولي 18 le i 6 inférieur à 7 oui هنا لو i تاعنا حيولي 7 و y يولي 25 نجو لهنا لو 7 inférieur à 7 non faux هنا تخلص لا بوكل دونك هنا نحبسو هنا لا بوكل est exécutée 5 fois هذيك 1 2 3 4 5. L'exemple 2. Dans cet algorithme, combien de fois la boucle est-elle exécutée? هنايا عندنا algorithme boucleux, variable n entier, début n reçoit 15, tant que n différent de 0 faire, écrire n reçoit n moins 2, fin tant que. معناتها le n تاعنا les instructions هيكون 15 ومن بعديك tant que n différent de 0 مادام le n تاعنا مازال ملحقش للزيرو نديرو l'exécution écrire n reçoit n moins 2 à chaque fois نقصو 2 دونك هاد l'exemple نخليه لكم نتوما تسيو تحلوه وحطوا الإجابة في التعليقات. شكرا.